المهم فبالنسبه لهاد القطرة هذه الدور ديالها انها كتضيق الاوعية الدموية اولا كتحيد داك الالتهاب، لان الحموريه كتجيني من التوسع ديال الاوعية الدموية. هي ماشي خصيصه للحساسيه ولكن كت traiter الالتهاب ديال العين اولا l'inflammation ديال l'œil. المهم نخليها عندي à titre préventif ولا كجانب وقائي، نهار اللي نحتاجها نديرها، نهار اللي ما نحتاجهاش صافي ما كلاش. تكمل عندي 15 jours نعاود ناخذ وحيده اخرى، دائما تكون في l'emballage ديالها في un endroit frais و sec، يعني من الافضل نديرها في الثلاجة. شنو اخر؟ الطريقة ديال الاستعمال ديالنا حنا يعني ما غاديش ناخذوها ك يعني علاج مده ديال 7 ايام كيف ما هو مكتوب في ال prospectus، لا، غتخليها الوقت اللي غتحتاجيها، الوقت اللي غتماكي. ما ديريهاش على les lentilles تعطيك ليهم الزروقه. مهم حتى تسالي الميك اب ديالك كديري قطيره قطيره، كتصفي العين وكتعطي ديك البيوطه كتكون زويونه بزاف، وهكا كتخطي المشكل ديال الحساسية. ما كتعالجش الحساسية كي قلت لكم، غير الالتهاب الوقتي او اللحظي للعين. ما نكثروش فيها بطبيعة الحال كاي produit.